دخيل الله وعباد الله دخيلك، لا تروح لا تروح أفقان مجروح، ما أحمل النوح وحجاية من بطران. هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جبت لكم ضيفة. هاي الضيفة صوتها فشي سمعتوا بالبداية. البنية اسمها تولاي. تولاي عندها قناة مال يوتيوب بها 115,000، تنزل محتوى بوبجي، من تلعب بوبجي تقعد تغني. اليوم خلينا نسألها كم سؤال وخليها تغني لنا. يلا على تولاي ونقولها مرحبا يا تولاي، شلونك؟ شخبارك؟ مساء الخير. شلونك؟ شخبارك؟ ان شاء الله تكون زين. تمام. السؤال الأول يا تولاي، اسمك وعمرك؟ اسمي توتا وعمري 26 تقريبا. تولاي السؤال الثاني، شنو اللي خلاش تدخلين عالم اليوتيوب؟ صراحة اللي خلاني ادخل عالم اليوتيوب صوتي. بصراحة صوتي، لان هواي اصدقاء وقارب الي وناس قريبة علي قالوا لي انه دخلي اليوتيوب لانه صوتك حلو، وهذا اللي خلاني ادخل. صراحة هم اللي يشجعوني، وغير هيك انه صوتي هم يساعد فدخلت في اليوتيوب. وحبيت الفكرة، حبيت حيل يعني فكرة اليوتيوب والقناة وكذا. هل تولاي سعيدة بحياتها؟ اما اذا سعيدة بحياتي او بس قدام الناس، والله كل بشر يمر بظروف وبشغلات صحيح. يعني حياته. تمام، ماكو بيت او ماكو بشر بصورة عامة يخلى من مشاكل او شغلات تصير وياه يعني الضوجة وكذا. زين، فالحمد لله على كل حال. يعني تقدر تقول هيك وهيك. تمام، يعني سعيدة ومو سعيدة، الحمد لله على كل حال. تولاي حلم حابة تحققيه؟ حلم حابة أحققه، تقدر تقول هن حلمين. أوكي، الأول إنه حياتي أتمنى تكون أفضل من هيك، أفضل من اللي أنا بيها حاليا. وهم أرجع وأقول الحمد لله على كل حال، بس إنه حابة أطور شوية، حابة إنه أغير من حياتي، لأنه حياتي شوية هسه تقدرون تقولون إنه ما مقتنعة بيها تماما. فحابة أو حلمي إنه أحسنها للأفضل إن شاء الله. والحلم الثاني إنه صوتي يوصل لأكبر عدد من الناس، بصورة عامة إنه أنشهر يعني. تولاي ايش قد صار لك تلعبين بوبجي؟ شو وقت فتحت اللعبة؟ ايش قد صار لي ألعب بوبجي؟ تقريبا يعني سنتين. حلو. على ما أعتقد سنتين هيك شي. تولاي شنو تنصحين البنية العراقية بصورة عامة؟ والله أحب أقول للبنت العراقية، طبعا دائما البنات العراقيات بالذات، مو الكل، البعض طبعا، تكون ضعيفة حيل لدرجة إنه أحلامها وطموحاتها وهاي شغلات هي حابة تسويها كلها تتحطم إنه ما تقدر تسويها. هذا سبب إنه هي ضعيفة حيل. فأنصح كل بنية عراقية إنه تكون قوية ولا تخلي شي يوقف في طريقها. إذا هي ببالها الشي زين وببالها طريق زين إنه تمشي بيه، فتكمله ولا تخاف ولا تتردد من أي شي. تمام، لأنه أنا بالنسبة لي يعني إنه أنا الحمد لله هواي كانت طرق قدامي وبالي كنت حابة أسويها وما قدرت. زين، هذا بسبب ضعفي، فلذلك أنا ما أنصح البنات إنه تكون ضعيفة مثلي. أنصحهم إنه يكونوا أقوى مني وأقوى من غيري ويكملون طريقهم. تولاي أكثر أغنية تحبيها، يعني تحبين تغنيها دائما؟ أكثر أغنية أحبها بصوتي طبعا، واللي حبوني بيها الناس واللي عرفوني بيها الناس، هي مال أضم حبك وسط روحي. حيل أحبها. طبعا شفت صوتي بيها أول ما بديت إنه بالقناة وكذا، فبديت بيها فشفت نفسي بيها صراحة. نسمعها وراح أسمعكم إياها. أوكي. أضم حبك وسط روحي، أموت أني عليك انت، نبض قلبي إلك وحدك، في عيونك إلك دقيت، يمر طريق واسولف بيك، حبيب الدنيا بعدك والله مو حيل
يا ماي العين اشوفك وين، ترى بلياك عمري لحظة ما يسوى. طبعا عاش صوتك يعني والله فتشي روعة روعة روعة. كلمة أخيرة حابة تقوليها للمتابعين؟ سمعينا. أحب أقول تحياتي لكل متابعينك ولكل الجمهور اللي دا يسمعني حاليا، وتحياتي إلك أنت بعد يا عمروش، وتحياتي للبرنامج الحلو مالتك، والتوفيق إن شاء الله لكل العراقيين بصورة عامة وكل الدول اللي دا تتابعنا حاليا. وتحياتي إلك ولبرنامجك، وإن شاء الله يا رب بالموفقية، وباي باي. طبعا وصلنا لنهاية الحلقة، واتمنى الحلقة عجبتكم، واطلب من عندكم شي واحد بس، سوي لي لايك وفعل الجرس وبس، واذا انت كريم علق لي. كان ياكم الرابر عموش من قناة عموشات، ولا تنسى اللايك. باي باي. اقول لك ها بشرك ضيعت كل شيء. شلون؟ اغنيتك الحلوة. اغني اوكي. يا كذاب العشيق بعد ما لي خلق للعيشة وياك، دخيل الله متيت منك شي بيت، وراي دورت يا بطل حيك، حشاك من الصديق. يا كذاب العشيق. طلعتني كذاب. ايه بدها تغنيها؟ ما حافظتها. سوي لك كوكتيل. راح اتخربط. ترى عندي. تعال تنفسك صدقني مخلوق، جيت إلك مشتاق يا ما تعرف الشوق، ولا مرك عارفة حنين العمر. وينك ما تجيني، حياتي بغيبتك لا طعم لا ذوق. تعال تنفسك صدقني مخلوق. جيت بس بين هالثوم بتاعت تمك على كيفك.